السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ونبداو الفيديو ديالنا دائما بالصلاة على نبينا. هنا البنات راني جمعت معكم الدار وكل شيء، ولكن ما شاركتش معكم كلشي لان جا الفيديو طويل ونقصت منه الجميع ديال الصاله. نقولوا صاله، نقولوا بيت الجلاس، المهم تناكلوا فيها، كنجلسوا فيها، كنتفرجوا فيها، الا جا شي حد كيجلس فيها. المهم ايوا الحمد لله كلشي كيبدا من ال zéro. نبداو بالقليل تيجيب الله الكثير. صافي جمعت، شطبت البيوت، بيت النعاس، البيت الاخر، وشطبت الصالون، وشطبت كلشي، وغسلت الدوش اعزكم الله. عاد باش جيت هنايا الكوزينة. البنات ملي فقت الصباح عمرت اتاي ديال الفطور، وجدت الكوكوط الغدا، كنت دايرة غير شوية ديال الدجاج ببطاطا وجلبانه. درت ليه التوابل ديالو والثومه والربيع البصله، وخليته في الكوكوط. قلت حتى نسالي الفطور ونجمع الدار عاد نشعل عليه، لان كان باقي الحال. هنا راه كنوريكم سميتو. صافي جيت دوزت مسيحه على الفرن، كنقي غير مسحته صافي. عاد باش رديت عليه ديك الكوكوط ودزت غنمسح هذا الشيء هذا كامل، غنمسح هادو ديال السكر وغادي نمسح هادوك ديال القريعات ديال الزيت. المهم مرة كندوز عليهم هكا لان كاينه الغبرة. جيت هكا في الكوزينة، جا البالكو ديالها كيشوف في الشارع، يعني كيدوزو الطوموبيلات، كاينه الغبرة بزاف. ايوا صافي وكنمسح هادشي، كنرش عليهم غير داك الو على دوك القريعات من برا، وكنغسلهم حتى انا وغير كنمسحهم وصافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم جيت نشارك معكم الروتين كي درتو مع البرد ومع هاد السميقلي هذا. كاين واحد البرد ما نقول لكمش، ولكن كتكون غير البديه هي اللي كتكون صعيبة. ملي كنوضو صافي كنتحركو، كيسخن فينا الدم، صافي صافي كنولفو، كنديو على الماء وعلى كل شيء. هنا البنات راه ضارب الشعا ديال الشعا في الكوزينة هكا، ما خلاش لكم الصورة تبقى باينة. صافي جمعت كلشي هنايا لجهة اللافابو، جيت نغسل المعينات ديال الفطور ديال العشاء. ما كنبيتهمش قليل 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 فين كنبيتهم. صافي هنايا تحرات ليا الكوكوط، جيت رميت البطاطا ورميت الجلبانه، ودرت غير قياس ديال الماء باش كتجي المريقه خاطره وكتجي زوينة. وجات واحد المريقه ما نقول لكمش كي جات، ولكن ما شاركتهاش معكم، نسيت. عرفتوا البنات نسيت حتى تغديت عاد باش صورت الطبسيل الخاوي، ونقول حشومه ما غنحطوش هكاك خاوي، كنت غنحطو صافي. شوفوا هنا نسيت هاد البانيني تحت الشبكة وكيقطر عليها الماء، قلت بلاتي نحيدها هي الاولى، نمسحها نحيدها من تما عاد باش نكمل الغسيل ديال الماعن. صافي المهم هنايا راه شاركت معكم النهار ديالي، النهار كامل ملي فقت حتى المهم حتى العشاء، من الصباح حتى الليل. ايوا نتمنى الفيديو يعجبكم، متنساوش ليا اللايكات ديالكم، شجعوني الله يحفظكم، الله يسهل عليكم، شجعوني باللايكات. دائما كنطلب منكم ال like، اللي شاف الفيديو ما فيها باس ديري like باش تشجعوني، باش شوية تحرك هاد القناة. الله يحفظكم والله يسهل امركم يا ربي. كما قلت لكم راني مازال ما كنعرفش نصور مزيان بهاد السيبوره هادي، ولكن شوية بشوية قبلوا عليا، شوية بشوية حتى نتعلم ليها وحتى نولي نقاد لكم التصوير. صافي هنا غادي نغسل هاد المعينات. ما نقولكمش على الماء كيفاش كيخرج من داك الروبيني، راه مكلاصي والله البنات ما كنقدر نشربو. عرفتو كنشربو كيضربني في سناني، ما نقدرش نشربو بارد. هذيك القريعه ديال الزيت باقي اش غنقول لكم، قضيت ليها العمر هذا النهار نيت والله. درت فيها دابا الماء هنايا حيت كان فيها الزيت حاتل لتحت ملي كنقلي، كنت كندير فيها زيت العود وكنحطها في الطبلة. وداك النهار قليت كانت خاوية، قليت الفريت وخويت فيها الزيت ديال الفريت، والزيت ديال الفريت كنخليه هكا كندهن به الطاوه ولا كنستعملوه هكا نيت لا بغيت نصاب ولا شي حاجة كيكون زوين. صافي ملي سالا منها وبقى داك حاتل داك الزيت لتحت، وقلت بلاتي خليها حتى نسالي وغنطيب الماء وغنخويه فيها باش زعما نغسلها. وهي كانت مثلجه مكلاصيه حيت الكوزينة راه سخونة زعما الكوزينة راه باردة. ايوا وغير خويت فيها الماء وشدها في يدي. وهي دير تشخ وهي طرطق مشات. قلت لها سيري ديتي الباس، سيري باسك ديه معاك. صافي البنات هنا غسلت الماعن، ساليت الماعنات. هنا جاتني هاد التقديه هادي غير الزيت وزيت الزيتون، هذاك شوية اللي كان باقي خويته في ديك القريعه، وخويت الزيت الرومية في القريعه ديالها. وهنا جاتني العطريه غير البزار والسكينجبير، اما الخرقوم راه كان باقي عندي في الفريكو. كندير انا العطريه في الفريكو كتبقى مزيانه في الفريكو البنات، والله العظيم الا كتبقى مزيانه في الفريكو، كتبقى فيها الريحة كما هي، راه ما كتجمد، ما كيوصلها ما حتى شي حاجة، زعما ما كيدير لا ثلج لا والو، كتبقى خصوصا في الصيف، حيت راه كتخسر على برا في الصيف، والله العظيم الا كتخسر. انا السودانية كانت عندي كثيرة وخليتها على برا، اقسم بالله لقيتها دارت ديك الصوفه اللي كدير الدود، واللي قلتي ليه السودانية بغات دير الدود راه يضحك عليك والله العظيم. صافي وكنديرها هكا في الفريكو، انا في الصيف وفي الشتاء كنديرها في الفريكو. وعندك بحال البلبوله بحال داكشي الاخر في الصيف كنديرو في الثلاجة لتحت في الصندوق. صافي هنايا وجاني هذا اللحم هذا كنجاوبو على ود الكسكسو زعما على نهار الجمعة، ولكن بان ليا كثير. هنا راه نص كيلو قسمته على 3 د المرات، جوج الناس يعني بركة، الله يجعل البركة. درت منه واحد النهار طويجين، ودرت منه اليوم الكسكسو، حيت اليوم كنمونطي لكم هذا النهار هذا الفيديو بالجمعة، وبقى واحد الطريف تنديرو ثاني في الطاجين مع خضيره، الله يجعل البركة. وهنا البنات واحد الفروج قلت ليه جيب لي فروج باش قلت ليه قول لي يقسموا لك هكا على جوج، بغيت تشهيت الدجاج محمر مدغمر زعما بالفريت وهكا الزيتون، بغيت نحمرو بغيتو مجموع يكون طرف ديال الصدر وطرف ديال الفخذ. ومشى قالها ليه ومشى حيد ليه الجلدة سلخو وعطاه ليه هكاك مسلوخ، واخا قسمو على جوج. المهم شتتو مبقاش مجموع، قلت ليه صافي، ما قلت ليه خسرو صافي خليه. الغد ليه تاني مشى جاب واحد اخر وقال ليه تاني قسموا ليا على جوج، هذاك ما سمعوش ولا ما عرفت شنو. شدوا واحد الطرف قسموه على 4، واحد النص قسموه على 4، وواحد النص قسموه على 2. قلت ليه واش ما فهمتش انا هاد الناس واش ما كيسمعوش ولا. صافي شديتو قرطو كامل، كذبش عليكم، قرطت هذا وقرطت ثاني الاخر، قلت حتى المرة اخرى ونجيب دجاجه هكا ولا فروج يكون صغير وصافي يجيبوا مجموع حتى لهنا نقسمو انا كيف بغيت. ما كيعرفوش، كتقول لهم ما كيعرفوش كيفاش يديروا، ما عرفتش واش ما كيعرفوش ولا كيكون عندهم الزحام وغير كيدركوا ولا ما نعرف. صافي البنات قطعتو، راه كيجيبوا مسلوخ، كنقول حيد ليه جلده من عندهم، ودرت عليه هكا، حيدت منه ديك الشحمه الزايدة الكثيرة، وكندير عليه الخل والملحه وكنعصر عليه الحامض، وما كنديرش ليه مازال الماء، وكنخليه فيه وكنخوي فيه واحد 2 معالق كبارين صغار ولا معلقه كبيرة ديال السكينجبير، وكنخليه فيهم واحد شوية. عاد باش كنرجع ثاني نبدا نحيد ليه ديك الشحمه بديك الملحة، تندير ثاني الملحة والخل بوحدهم هكا في شي حاجة في شي طبيصل، وكنعاود نحيد ديك الشحمه الزايدة وداك داكشي كلشي اللي تيكون في الدجاج مزيان مزيان. وعاد باش كنشللو من داك الخل والحامض والسكينجبير، وراه تيبقى زوين. وإلا هبطت لتحت عندنا في الجرده لتحت كاين الزنبوع، الا هبطت راه كنجيبو، ولكن ما فيه ما يهبط، صافي ما جبتوش. هنا راه صافي جيت كنعاود نحيد منه داكشي اللي يبقى فيه. المهم انا الدجاج خصني ما تبانش ليا فيه شي حاجة، شي شحمه ولا شي حاجة نهائيا. صافي البنات هنا كنعزلو في الاخر، كنعزلو هذاك اللي كنبغي ندير في الطاجين باش كيجيني بنين. كندير ليه العطريه ديال الكرداس، وكندير ليه شوية ديال الماء ديال القرعة ديال الكرداس، وكنخليه فيه يترقد وكنخشيه في الفريكو. اما الاخر هكا اللي كنبغي ندير هكا في هكا مدغمر ولا المهم غير ديال الطاجين هو اللي كندير ليه ديك الطريقة. وكنشد واحد الطرف ديال الصدر كنقطعو هكا صغيور، وكندير فيه ميكات كل مرة فيه ما جاني الدجاج كنقطع واحد الطرف ديال الصدر كنقطعو طريفات صغار هكا، كنستعملو بيتزا سندويتشات. المهم عطا الله فاش كيدار les pâtes كنخليهم داك العنوقه داك الجناوح حتى هما كنعزلهم كنديرهم في les pâtes الكبادي، حيت في الحقيقة les pâtes غير انا اللي كناكلهم. انا بوحدي اللي تناكل les pâtes والكبادي انا اللي تناكلهم. ايوا هادشي اللي كاين البنات. صافي هنايا راه كنجمع هاد البلاصة هادي فين غسلت الدجاج، راه ما نقول لكمش على الماء كي داير، راه ملي كنسالي صافي كتشدني القفقافه، كنولي غير نقفقف، نمشي لبلاصتي كنجلس نبدا نقفقف بحرا ما كنسخن اليدين والرجلين. وغادي يبان لكم جافي الخاويه في ديك القرعة، راه اتشي هذاك، وخويت القرعة ديالو، خويتو من القرعة ديالو في هذيك القرعة ديال سيدي علي ديال الماء، باش كنعمرها في الليل، كنعمرها بالماء سخون طايب ملي كنسالي هكا، وكنخشيها تحت المنط باش كتسخن ليا الرجلين، راه ما كيبغيوش يسخنوا ليا حيت كنضل في البرودة، الدار باردة بزاف والماء بارد. صافي البنات هنايا راه من بعد ما تغدينا وسالينا و يعني زعما حتى العشية ترتاحيت شوية، عاد باش نط ماشي ارتاحيت حيت ما كنتغداوش اصلا بكري، والنهار ما بقى فيه والو، يعني النهار قصير بزاف. صافي هنايا خديت، كان قلت اش غادي نوض ندير العشاء، غندير خبز الشحمه، توحشتو تشهيتو. وحتى جارتي كيعجبها، قالت كيعجبها بهاد الكرداس، بهاد العشوب اللي كنديرو فيه ديالنا حنايا، هاد العطريه الكرداس اللي كتجي من عندنا. قالت لي كيعجبني. صافي ومشيت شديت من عندها الشحمه وال hachoir، حيت انا ما عنديش ال hachoir البنات. ايوا صافي وجيت وصايبتو حتى الطرحنيت. اش غنقول لكم، عرفتو مع قرملتو في البانيني، في الاله ديال البانيني فاش وصلت قربت وقت العشاء، ودرتو تما وقرملتو مزيان مزيان مع واحد البراد ديال اتاي بالشيبه. يا سلام، وحق الله العظيم الا احسن ماكله عندي انا في البرد. صافي هنا قلت لكم كنقطع الشحمه، ما كنبغيش ندوزها في ال hachoir، ما كنبغيش نحكها، الا حكيتها ما كتبقاش تبان، وفي ال hachoir ما كتبقاش تبان. هكا كنقطعها غير طريفات، حيت ملي كتكون مثلجه دغيا كتقطع بالموس. صافي هنا كندير العطريه كاملة يا البنات، كلها العطريه كندير منها شوية شوية، ما تنكثرش العطريه باش ما كيمشيش المذاق ديال دوك العشوب ديال الكرداس، هما اللي كيعطيوه واحد البنه ما نقولكمش. صافي درت الملحة ودرت شوية ديال العشوب الكرداس هما اللي في ديك القرعة ديال ال confiture، ودرت شوية ديال المساخن وما نقولكمش. وعاد هنا عجنت، راه العجينة ما شاركتهاش معاكم، ودزت قطعت داك الصدر ديال الدجاج هو درتو في الميكا من بعد ما قطر ليا الدجاج تقطر. صافي بين ما تخمر ليا العجينة هنا راه خمرات صافي، ولصقات ليا في المنديل. وما كنشارك معكم انا كلشي، يعني داكشي اللي كاين كنشاركو معكم. ايوا صافي وهنايا كنحاول نحيد ديك العجينة وغادي نبدا نقرص ونعمر. صافي عييت بالتصوير، ما بقيتش صورت معكم التفاصيل حيت عندي في القناة، يعني عندي بزاف في القناة كنوريكم شحال عجنت. شوفوا ال chargeur وشوفوا الروينه، المهم ديوش على ديروا بحال ما شفتوا والو. ايوا صافي وهنا راه كنقرص وكنعمر وكنخبز وكنطيب، وهذا هو الشكل النهائي. والسلام عليكم، خليت لكم.